أولا الحمد لله أولا وأخيرا. الحمد لله على ما من به علينا من عافية الاجتماع والتواصل، من عافية اللقاء، من عافية الحضور إلى رحاب هذه المدينة المعطاء، مدينة قرو، مدينة العلم والعلماء، مدينة الصالحين، مدينة الأتقياء، مدينة موريتانيا. وتلخص موريتانيا كلها في مدينة هي قرو. الله أكبر. لا هي نقدم لكم الوفد الكريم الذي حضر هنا في هذه المدينة لافتتاح الحملة الوطنية لرئاسيات 2009 لمرشح حزب التجمع الوطني للإصلاح والتنمية. يضم هذا الوفد الرئيس الحاج عمر محمود باء، وهو ابن المجاهد الكبير محمود باء، ويضم أيضا فضيلة النائب عن مقاطعة مقطع الإحجار الأستاذ محمد مصطفى ومحمد السالم، ويضم الأستاذ القيادي الأستاذ سلمو المبارك، ويضم الدكتور محمد المامي واللاجة، ويضم فضيلة العلامة محمد بن المختار الحسن، ويضم الأمين العام للحزب الأستاذ أبو بكر بن يحيى، ويضم الدكتور عمر محمد ناجم الأمين الوطني للعلاقات الخارجية في الحزب. بالتأكيد يضم الوفد أيضا شبابا مجاهدين صابرين يخدمون بالليل والنهار من أجل الإصلاح والتنمية. لا يفوتني كذلك أن أرحب باسمكم بضيوفنا الإعلاميين من مندوبي التلفزيون الوطني والإذاعة الوطنية والوكالة الموريتانية للأنباء. أنا ما نعرف كان ذا قال الأخ محمد محمود العبدي على حالته ذيك، إن قال عن حزب التجمع الوطني للإصلاح والتنمية شرف قرو عنها تعود هي منطلق الحملة. أنا ظاهر لي عن قرو شرفت التجمع الوطني للإصلاح والتنمية عنها كلمة. هذا شرف كبير وعزيز ومقدر عند التجمع الوطني للإصلاح والتنمية ومرشحه أن يكون الانطلاق من هذه المدينة وأن تفتتح الحملة في قرو، قرو التاريخ، قرو الدين، قرو الاستقامة، قروا العلماء، قروا الرموز الوطنية، قروا كل الأعيان الذين اشتهر بهم تاريخ هذا البلد في القديم وفي الحاضر وسيشتهر في المستقبل بإذن الله. حزب تواصل التجمع الوطني للإصلاح والتنمية قرر هذه المرة عنه لا يتقدم للانتخابات الرئاسية الحالية، وهذا القرار عنده أسبابه وعنده مسوقاته وعنده سياق اللي خلق فيه. انتم تعرفوا عنا كنا في الفترة الماضية طيلة الأشهر الماضية موريتانيا كانت تعيش أزمة دستورية وسياسية، وكانت تعيش وضعية استثنائية سبت لها المشاكل في الداخل والمشاكل في الخارج. ومن الله علينا بمساعدة إخواننا وشركاء وزملاء وعارفين بهذا البلد عن خلق ذا الإنقال له اتفاق دكار باعتباره حل سياسي للأزمة اللي كانت تعيش موريتانيا. ولأن في حزب التجمع الوطني للإصلاح والتنمية نفضلوا الاستقرار ونفضلوا الأمن ونفضلوا الهدوء
ونفضل الخروج من الأزمة إلى الاستقرار، رحبنا بهذا الاتفاق، واعتبرنا عن أهل موريتاني بحاجة من جديد يخرجوا من ذيك أجواء الأزمة ويدخلوا أجواء التصالح. ومن أجواء التصالح عن الله تنظم انتخابات رئاسية يسول فيها أهل موريتاني من جديد، منه الشخص، منه البرنامج، منه الحزب، منه المشروع اللي يختاروا القيادة البلاد في المرحلة القادمة. أين خلق هذا؟ ظهر للتجمع الوطني للإصلاح والتنمية عنه يتقدم لهذه الانتخابات ببرنامجه ومشروعه وبرؤيته الحل مشاكل أهل موريتانيا.